ايه ده؟ حلو حلو يا جدعان، اهلا بكم في فيديو جديد على قناه تفكير وتدمير. طبعا يا جماعه في الفيديوين اللي فاتوا انا كنت جربت لكم لعبه كول اوف ديوتي وار زون 2، بس كنت جربتها لكم من حيث يعني اللي هو ايه، بنتفرج على الجرافيك، بجرب لكم العربيات والطيارات المراكب الحاجات ديت. ولكن دلوقتي بقى انا عايز العب بجد، عايز اجرب العب جيم بجد، احاول اجيب عدد كبير من الكلات، احاول ان انا اكسب الجيم كده يعني. تمام، قبل ما نبدا يا جماعه ما تنساش تعمل لك اشتراك في القناه، مش مشترك يلا بينا. بس انا مش عايز اخش الفرديات لان بصراحه يا جماعه الجيم بيبقى فاضي. ايه ده، هم ليه عكسوا الانفراديات دي؟ كانت الجنب التاني، خلوا الرباعات هنا في الاول. انا حاسس ان دي اشاره، كان بيقول لي انت لازم تلعب سولو سكواد. حاضر العب سولو سكواد، ماشي العب سولو سكواد. ما العبش سولو سكواد ليه؟ يلا يا شباب هوريكم الابداع. بس كده يا حبيبي انت وهو. بس يا ترى انا جاي كتيم ولا لوحدي؟ انا مش عارف. لا انا اهو معايا ناس نزلوا خلاص. ايه ده يا اولاد الذين، استنوني يا جدعان، ايه ده في ناس؟ انتوا منزلين لنا فين؟ يخرب بيت كده، يا لهوي فين العربيه؟ ايه عربيه؟ انا هاخدها واجري. ده منزلنا في حته زنقه قوي، انا هاخدها واجري. اللي عايز يجي معايا يجي، اللي عايز يجي معايا يجي، ولا اخش اقاتل معاهم؟ يلا خليني جريء كده واخش اقتل معاهم طالما في تيم يساعدنا. خلاص ايه ده السلاح ده؟ شوت جن؟ لا شوت جن ايه؟ شوت جن مين؟ ليه شوت جن؟ ليه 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 ليه؟ ايوه يا عم ادينا حاجه. هات يا عم. ايه يا عم هات ده؟ ده انا عايزه بعد اذنك يعني. كويس اما يبقى في تيم برضك يساعدني احسن. العب لوحدي ليه يا حرام؟ انت عارفين يعني انا شباب حريف، يا شباب من غير حاجه. مش غرور والله، مش غرور والله، بس انتوا عارفين يعني. فين يا جدعان؟ مفيش حد. يخرب بيتك يخرب بيتك. طيب يا ابن اللذينه فين؟ فين دول؟ فين ده؟ فين ده؟ الناس اللي بتضرب دي فين يا جدعان؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ده هنا. انا سمعت صوت الواد اللي ضرب عليا ده، انا معرفش جابوه ولا ما جابوهوش يا جدعان. حلو ده. فين دول؟ ايه ده؟ ده تبعنا تبعنا. ايه ده؟ سوري سوري. فين يا جدعان بتضربوا فين؟ ايه ده؟ فين؟ في حاجة جوه هنا الظاهر، أما نط هنا الظاهر. شوف ايه؟ ايه ده؟ يا جدعان يا جدعان الحقوني. لا استسلم، مش هستسلم، مش يا جدعان. هو أنا لحقت يا جدعان؟ أنا فكرت هيدفع فلوس وينزلوني. صعب الجولاج ده يا جدعان، ما بحبوش والله. طب فين فين؟ اطلع تاني اطلع تاني. يا لهوي يا جدعان الجولاج ده صعب. ده جاي لي جاي لي من هنا، من جاي لي. لا استنى. ايه ده؟ انا ايه ده؟ انتصرنا. مش عارف انا اديت له طلقه ولا صاحبي اللي موته، مش عارف. المهم ان انتصرنا وخلاص يا شباب. هنزل اركب العربيه دي واروح لاصحابي. يلا بسرعه بسرعه. هم فين اصحابي؟ تعالى تعالى معايا. خلاص هم مش عايزين يجوا، هم في المبنى بيلوتوا. ايه ايه عايز الوت. ايه ايوه ده ماشي. يا حل ماشي حل حل حل. طلقات طلقات عش. تعالوا امن معلومات. ايه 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 ده؟ لقيت ايه معاك؟ ايه اديني حاجه يا عم، سيب حاجه يا عم. طب انا اعمل ايه بالصاروخ ده؟ انا معيش ار بي جي اساسا. نفسي احترف. لا مش نفسي احترف، انا محترف يا شباب. ايه اللي نفسي عليه يا جماعه؟ اللي انا بقوله ده يا جماعه توليت. حد عايز يعمل حمام؟ تركب معايا هوديك هوصلك. اركب اركب في الصندوق ورا. اديلا هيا يا حبيبي هوصلك لاصحابنا التانيين. يلا ايه ده؟ في طيارات بتحوم حوالين المنطقة. استنى استنى يا عمي، في حاجة الظاهر في هدف هنا يا جدعان. مش عارف الجيم فاضي ليه. ايه ده سنايبر؟ ايوه انا عايز سنايبر. ايوه حلو، يبقى معايا سنايبر ورشاش. جميل قوي كده. يا ويلو اللي هشوفه، السنايبر هو اللي هيتكلم. تعالوا يا جدعان اركبوا معايا يا جدعان في الطنبيل. اركبوا معايا في الطنبيل. خش. ايه ده يا عم انت قاعد فوق كده ليه؟
يعني سايب كل الكراسي دي والصندوق وقعد فوق؟ ماشي يا عم. ايوه خش جوه كده يا عم. تلاقيهم متمزجين على الاخر دلوقتي، تلاقيهم بيقول عم فادي بيفسحنا. ده اللي كبوت طار. انزلوا يا جدعان هاتوا. فين ده؟ ايه ده؟ شريتنا يا ريتني ما وقفت. يلا بقى يا جدعان. حماس. شوفوا داخلة كلها ثقة ازاي؟ بصوا الثقة في عينيه. ايه ده انا جاي لوحدي ولا ايه؟ مفيش فريق؟ ايه ده؟ ده ناس كتير نازله الحته دي. يا لهوي. ايه ده؟ ده مقفول. عايز الوت بسرعه من اي حته. ايه الحكايه؟ اللي باب دي كلها مقفله ليه؟ ايه ده مقفول؟ ما احتاج مفتاح سر. مفتاح سر ايه بس؟ ايه ده؟ ايوه صح. حلو اهو. ماشي ماشي تمام كده. في هنا سنايبر كمان. حلو قوي. عاش كتب. عايز اشوف الناس اللي كانت نازله بعيد. ايه ده؟ علام ايه؟ القتله؟ يا سلام. ايوه متهيألي لو ايه ده. في عربيه جايه. هشوفها فين دي؟ شكلها جايه من هنا. حلو حلو. ايه ده؟ ايه؟ حلوه دي. حلو انفجرت كمان. ايه ده يا جدعان؟ بدايه موفقه. جبت كلايه؟ كلايه كان واحد بس اللي راكبها. بصوا لما ولعت بقت عامله ازاي؟ حلو قوي. هاخد ده عشان ما عادش معايا طلقات في التاني. انا محتاج طلقات بسرعه بسرعه. هات كل اللي معاك. بس شوفوا يا جماعه حته حلوه، بدايه موفقه جدا يا جماعه. انا ززك قوي في الحته دي. الولد تلاقيه اتخض، قال لك هو في ايه. بجد حلو قوي. بصوا يا جماعه فحمت له العربيه. طيب نركب الهاتش باك. ايه ده ايه ده؟ تعالى يا ابن اللذينة. خد يالك. ايه ده؟ حلوة حلوة حلوة. بس اموت اموت. ام تاني ام تاني. اجري يا فادي اجري يا فادي يا فادي. باي يا جدعان. والله كنت ممكن اعمل لقطة صايعة هنا والله. بس هم كان تيم يا جماعة كامل. نفسي انجو من الجولاج ده بجد. صعب مش عارف يعني. هحاول اركز كده. السجان قادم. فين السجان؟ هيجي منين؟ ايه ده؟ ايه ده السجان اهو؟ موت بقى. ايه يا سجان يا زفت؟ يعني اعمل لك ايه تاني يا اخي؟ ايه يا جدعان ده يعني؟ يا جماعة اعمل له ايه تاني؟ انا مش فاهم. ضربت على دماغه عامل ايه تاني؟ ايه؟ ايه ده انا بقيت لابس كده ليه؟ لا ده مش انا. ايه ده معانا واحد في الفريق جوست ولا ايه يا ابني اللي انت لابسه ده؟ انا جاي مع تيم المرة دي. ايه اللي هم لابسينه ده؟ يا لهوي. هتنزلوا فين يا جدعان؟ واحد نزل واحد نزل. اروح فين؟ اروح. يلا يلا ماشي ماشي. اي لوت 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 بسرعه. لوت لوت. مش لاقي حاجه يا جدعان. مش لاقي حاجه. ايه المسدس ده؟ ماشي اي حاجه. بس انا عايز رشاش. اخد هنا. ايوه رشاش رشاش. ايوه حل. ماشي ده سكار ده ولا ايه يا جدعان؟ ما اعرفش اصحابي سايبيني كده ليه. بتستنوني يا جدعان؟ سقط يا زميل. طب حاجة سايفك حاجة سايفك. انا
رغم ان انتوا سايبيني وبعاد. مات زميلك ولا حاجه يا جدعان؟ اللوت تاني كمان. ايه يا جماعه في ايه؟ ايه ده؟ واحد اهو مات اهو، وقع هنا. طب احاول الحقه يا جدعان. ما فيش، ما لحقتش اعمل لهم اي حاجه. ايه ده بقى؟ صاحبي مات هنا. طب فين اللي موته؟ فخليني واقف هنا شويه لغايه ادور عليه قبل ما انزل. صاحبي مات هنا. ايه ده اهو؟ ايه ده؟ حلو حلو يا جدعان. لسه صاحي لسه صاحي. انت بتزحلق ليه يا ابني؟ خلاص يا حبيبي. ايه ده ايه ده؟ في حد تاني صاحبه الظاهر. موت بقى. سمعت صوت. ايه ده؟ عربيه. ايه ايه ايه؟ ولا لا يا ايدي ايدي. ايه ده؟ ايه العالم ده يا جدعان؟ ايه ده ايه ده؟ لا لا يعني كده ما، لا يعني كده ما ينفعش. يا اتقتلت من واحد لا مؤاخذه يعني. يعني والله مش عارف اقول ايه والله يا جدعان على اللي بيحصل ده. لا عيب كده يا كول اوف ديوتي يعني. الالعاب كلها بقت كده ولا ايه؟ من ساعه سبايدر مان وانا مش مطمن يا جدعان. الالعاب الايام دي مش تمام. طيب الجولاج وسنين الجولاج. ساعدني ساعدني ارجوك. انا بالام بالام. السجان فين السجان ابن اللذينة؟ ايه ده؟ ايه؟ مين حد بيضرب بالورق؟ يخرب بي. يا جماعة اللعبة اتعصب. اما راح بقى بالطيارة اخد بقى الفريق. يا لو اضطربت الزحلق. ماشي حلو اوكي. اي حاجة. ايه ده؟ عقد اختراق خزنة. خزنة ايه؟ يلا انا اللي هسوق يا جدعان. اركبوا. لا انا ماشي يا عم. ده احنا التلاتة راكبين اهو. طير. ده لا ده لا اللي سايق. طب كويس ماشي. اف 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 اف. يا لهوي يا لهوي يا لهوي يا لهوي. ايه ده يا جدعان اللي حصل ده؟ طب انقذوني. ده صاحبي عايز اللي ينقذه. طب صاحبنا اللي جرى هناك ده يا عم انت يا زفت. تعالى يا عمي تعالى انقذنا. يا عم تعالى يا زفت. بعد ايه يا عم؟ انا هموت يا بت. تعالي. انا ايوه. بعد ايه؟ بعد ايه؟ كنت هموت. يخرب بيتك. ماشي شكرا متشكر. ايه ده صاحبنا مات؟ راح الجولاج ده. السكواد كله في الجولاج. ايه تاني ليه؟ ايه ده كنت هستسلم؟ لقيت حد بيناقشني. طب كويس متشكر. خد يلا يا مار موتني. تشطر عليا انا. ايه ده الام 4 اللي انا بحبه تقريبا؟ ده السلاح الوحيد اللي السلاح الوحيد عندي اللي متطور. ايه ده اهو؟ ده المخترق. ايه ده اخترقت؟ ما هي دي الخزنه. فين بقى اللي بيبقى فيه ريموت كده في الارض؟ ايه ده حتى قنبلة عليها؟ ايه ده هي كده؟ انا مفكر هي الزهر الخزن انواع. استنوا. طب استنى تعالوا كده.
ده مش وسابونا يا بنت. ولا سألوا فينا. ايوه دي عايزه تفجير برضه، لازم تتفجر. ارمي لها قنبله يدويه. الله ما ينفعش. ايه ده؟ لا دي بتتفتح كده. ازرع متفجرات C4. يلا يلا اجري بسرعه. حلو. ايه طلع؟ ايه ده؟ ار بي جي. يا لهوي صاروخ وحاجات غريبه وفلوس و... لا السلاح ده لا. الا ده. اه درع ماشي. ضربه صاعقه على المكان ده ولا ايه؟ لا ده انا اخدها عشان ابقى استخدمها. طب حلو، واخد ده بقى عشان لو لقيت طيارات او حاجه. حلو قوي. قاسي مثل الحجر يا راجل. حسيت ان في صوت، كان حد ماشي ورايا. ده دروب؟ دروب بجد؟ ايه ده؟ في حد يا صاحبي بيتضرب عليه. اف بسرعه يا جدعان، هدول جدعين. انا اللي موتته، اتحسبت لي انا ولا ايه؟ هي اتحسبت لهم هم ليه؟ اني من زقنيه تاني؟ الظاهر في تاني، في علامة حمراء هنا. ايه ده؟ استنى استنى. استنى يا عم. طب اعمل ايه؟ انا مزنوق. اصحابي بيتضرب عليهم؟ فين؟ الضرب ده فين؟ ولا قتلوه باين؟ لا ده في اتنين ماتوا من اصحابنا. يا لهوي. حلو حلو حلو. ايه ده لسه؟ حلو. في حد جاي لي تاني على فكرة. ايه ده؟ هعمل قصف جوي. يلا بسرعة قصف جوي بسرعة على المكان ده بسرعة. هاي هاي بسرعة اسقاط عدو بسرعة. ايوة الله يكرمكم. عادة زميل بالكولاك كويس. واحد فوق اهو جبته؟ لا. ايه ده؟ حد جاي لحد جاي. ايه؟ حلو. ايه يا جدعان؟ والله قتلته. طب صاحبي صاحبي تعالى تعالى ارجوك تعالى يا صاحبي يا صاحبي يا صاحبي يا صاحبي يا صاحبي يا صاحبي يا صاحبي. طب ايه يا جدعان؟ يخرب بيت المزرح جدعان. مزرح وزفت. ايه ده؟ معايا شوت جن المرة دي. ماشي بس هما معاهم ايه؟ ممكن يكون معاهم شوت جن برضه. ايه ده؟ باي يا باي يا باي. لا بدي